واو يا الشتاء، واو عليك، واو. عدنا اليكم من جديد مع مصطفى كريم. مصطفى كريم الكبير. مصطفى بحياتي. مصطفى، تخيل انت تعطيني like على الفيديو، تخيل تعلق لي تقول لي منور بالفيديو. لا هنا انا شوف منو، لا بس بشوف منو هنا. أنا ابو منو؟ أبو رغد. ابو رغد. ابو عبير وابو تحسين. شلون ثلاثة؟ شلون ثلاثة؟ ابو رغد، ابو عبير، ابو تحسين. يا اخي ها خليني احكي لكم على سالفة التسميات هذني. سالفة التسميات هذني انه عندنا بالكادر مال خشمة تنتين مثلا، مو عندنا هواية، مثلا عندنا ثلاثة احمد مثلا، ها؟ فكل واحد معطيه اسم. ابو ماريا احمد الكعبي. فهنا ابو علاء، ابو تحسين. تحسين، ابو تحسين شو طلع لي اسم؟ ابراهيم أبو ابو علي. نصور بس خلينا الصورة. شكل ابو رغد من يشوف بنيه، شوف الثقل، شوف الثقل يابا، شوف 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 شوف. قوية قوية. طبعا انا وابراهيم تحاركنا، ايه تصالحنا تعرفنا. وتصالحنا. هلا هلا لا لا لا، شوف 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 شوف. لا يا قوي. لا لا لا. قوي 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 قوي. قعدة الحب، صفدون الحب. ايه ابراهيم اوه خل سيبات حشش، خافية. خل حشش. ايه. وعرج. طبعا حبيت اعرض الى متابعين اخوي ابراهيم موهبتي الشعرية. اشعر ابراهيم لو يضربوك block. اشعر. لو يسوون report على القناة. اشعر. اي احبك اي وما انساك. ايه. هاي شبيش من وجعي. الله. هاي كل ما شافني وشافه ويضل هي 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 هي. اسمع هذا الشعر يقول لك على الضحكة انحسدنا وهي بس صوت يا اهلا وسهلا كل الهلا. ولك شبيك شو ما ترد؟ ايه. مو انا كاتلني البرد واتلمس حلوق البشر، وين الحكاية الدافيه؟ الله. بس بابا. على اليمن يا قلب تزعل، على اليمن. اخ. على اليمن يا قلب تزعل، على اليمن. اخ. وعلى اليمن يا قلب تزعل، على اليمن. اخ. كافي اخ. ولي التوفيق. قالها ثلاثة حتى طق زردومهم. احسنت. تفضل. هنا خاصكي فينوس فينوس فينوس. راح نروح هسه نتريق سكوزي ونضرب بي تو بي. نضرب اكل ريوق. انا اول ما اشبع يتريق الساعة 12:30. بيجيك اصبر. اشجار الطبيعة مع الفنان مصطفى كريم. لا، ياتيكم لا. ببرنامج. لا لا، مصطفى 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 كريم. صدى صدى. يلا وجهك يمنى، وجهك يمنى، وجهك يمنى. منى عشان هاي يمنى. طبعا بيصير. اوكي يلا. سجلت الوقت اللي نطلب فيه اكل. نعم. ناكل وراها نروح لفد مكان حتى نشتغل ما ادري شنو. مصطفى كريم خلصنا يدي عندي شغله ما ادري شنو، ما ادري شنو. اليوم اريد احكي لكم من رخصة اخوي ابراهيم طبعا، غصبا علي طبعا. اليوم اريد احكي لكم موضوع بما انه كنا متعاركين انا وابراهيم وتصالحنا مع زلمته كذب واحد. ف احكي لكم شغله صغيرونه. يعني قلت انا ما اذا عندك صديق مقرب، ابراهيم اسمع لا تبالي عليه. اذا عندك صديق مقرب لا تتعارك وياه، حتى لو اكبر شغله لا تتعارك وياه. طبعا هذا تافه، هذا تافه، اما شغله بسيطة ها لما ياتي جفا وياه زوج. جواب شاي. مو انت تقول كلمة يعني. بوسه. شباب اريد احكي لكم سالفة بما انه ابراهيم هسه ما يدري وهاي لين قام هو بس ما يدري، هو راح ينصدم من يسوي مونتاج ال vlog، راح ينصدم بهذا الفيديو. فابراهيم ترى واحد كلش غثيث ومكروه وجايف وما يعني فد شيء غيش وغف، شايف الوغف مال الصابون هو نفسه بالضبط. فيعني انا قصدي ابراهيم ولد يعني وياي بالدوام. موت. انا اصلا مو وياك بالدوام انا. اي مو انت يعني، فمو مو ابراهيم هو اللي ببالك يعني، مو. كملنا اكل وحنروح هسه للمكان نقعد حتى نشتغل الشغل اللي حجي بيه الناصريه ان شاء الله الخميس، يعني خميس الجمعة ان شاء الله حروح للناصريه حتى اكو شغل هناك اكمله وارجع لبغداد. يعني السبت ان شاء الله اراجع لبغداد. ف وين بالناصريه حنروح؟ وين؟ اي منطقة؟ الحبحوبي. حبحوبي. حبحوبي. كتاب. سوق. ثقافه. وين؟ ناس وين القهوة؟ ثقف هنا. When night has become the day, they're sending you far away, so, so far away. When everything starts to fade. هسه قاعدنا بالمول. طلع علاوي حبيبي، بس دز لا الصور تفدوه. فدوه، الصور اللي قلت لي عليها بس روابط بسرعه تجسس. صور. بس دز لي إياها. ورطني بشغل حتى اسوي له صور. هذا ما فد يوم جتني شغله من عنده، شغله بيها خير والله. لحظة وداع، لحظة وداع حبيبي، يلا مع السلامة مصطفى، حبيبي مصطفى مع السلامة. هدلح. مصطفى توصل بالسلامة. بما انه اليوم يعني اجتمعنا اصدقاء وهيجي صارت سوالف بيناتنا وضحك وهاي، فموضوعنا حيكون عن الاصدقاء. ف اذا عندك صديق وانت تحبه بس صارت مشكلة بيناتكم، لو ما ادري شنو المشكلة صارت، بس ما تخسره، ما تخسره كصديق، لانه اذا خسرته كصديق صار بالنسبة لك عدو. شو عندك عايش يعني؟ والله شو عندك عايش؟ لان اذا هذا حيسوي عدو، من هذا حيسوي عدو، شو راح يسوي؟ راح يخرب اصدقائك الباقين. ها؟ لا تقول لا اصدقائي يحبون الباقين، هاي يقدر يحكيهم اي كلمة وكل يوم يكرهوك ويضوجون منك. انت بهاي اللحظة شو راح تصير؟ وحيد وحدك عايش ما تعرف، يعني تخسر هواي ناس من وراء هالسالفة. فضروري انه ما تخسر اي شخص تحبه انت. ادخلوا على صفحة من بغداد، راح تلقون ال spot والاعلان اللي سويناه عن تحرير الموصل، و ان شاء الله ينال اعجابكم وتحبوا. طبعا هذول الورايد يسوون الرصيف، كل هذا حتى يطلعون بغداد باجمل صورة واحلاها. When you want to get off the ground, but gravity pulls you down. ترجع لي بيت وبعدين تاخذ القمصلة تطلع تلقاها ظلمة. واو يا الشتا، واو عليك، واو. سيف قاعد ينتظرني هسه، لازم اروح له وبعدين من هناك نطلع مصطفى فارس. واو عليك مصطفى، واو. وصلنا السيف رايحين مصطفى فارس. مصطفى فارس. اقول لك انت بس انت تجيني نص ساعة من ساعة كاملة انت ركان. راح يطلع لنا مصطفى فارس ونخلع. بي فز فز يا اخي فز، فشلتني. هذا مصطفى فارس، انا ايش قد ما ملتقي. صار لك قد من يوم عيد ميلاد. صار صادق، تعال النهاية مالتك عليك الكعبة. لا ما احس حقت اليوم ما أسحق. اوكي ومن هنا ننهي عشان هاي الجرة. المهم من هنا ننهي المسيرة اليومية مالتنا. اتمنى استفادتوا من ال vlog، اتمنى تونستوا، اتمنى فرحتوا، اللهم ارزقنا. المهم فلا تنسوا ال like subscribe، ضيفونا على الحسابات. bye bye.